بنتقل لمحافظة دمياط اللي فيها مواطن نشر فيديو أو رفعه على شبكة الإنترنت. الفيديو سيء جدا وخطير جدا، هو بيوضح مخلفات طبية ملقاة في مياه البحر، ومن قام برفع هذا الفيديو قال إن المخلفات عبارة عن أكياس دم، إبر ومواد علاجية أخرى، وزي ما قلنا تم رصدها على شاطئ راس البر. معايا الأستاذ علي الشامي وهو ناشر هذا الفيديو. أستاذ علي مساء الخير. مساء النور، اهلا بحضرتك يا نسرين، وبشكر قناه CBC على اهلا بيك. اولا انت اللي صورت ولا انت اخدته من حد ورفعته؟ لا حضرتك انا جيت لي شكوى بصفتي طبعا صحفي، فجيت لي شكوى حضرتك من احد الزملاء على الشاطئ. فانا طبعا الصور وصلتني اللي هي موجوده عندكم، فانا نزلت شفت المكان على ارض الواقع. فانا لقيت حضرتك بدايه من شاطئ 43 لشاطئ 63 موجود اكياس الدم، موجود خراطيم المحاليل، وموجود السرنجات والحقن. طبعا دي اولا هي مستخدمه الحاجات دي، يعني هي حاجات مستعمله، يعني فيها حضرتك للامانه هي موجوده جوه البحر، فانا ما اقدرش اجزم ما اقدرش اجزم هل هي مستعمله او مش مستعمله. انما فيما اخطر من كده لحضرتك، انا التقيت امبارح بالرئيس مجلس مدينه راس البر، قلت له يا فندم حضرتك انت هتشيل الحاجه دي موجوده على الشاطئ كتير. قال لي انا بعت للدكتور حمدي حواس وكيل وزاره الصحه فاكس، هيجي يوم السبت يعمل لجنه وبعد كده يقرر اذا كان دي تتشال ولا لا. تحليل يعني طب حضرتك احنا لحد امتى الريحه جدا وحشه على البحر؟ طب والسمك اللي بيموت وليه الاهمال او ليه؟ معلش عفوا بس انا عايزه اتاكد من حضرتك. اولا بالتاكيد احنا حاولنا نتصل بناس كتيره، يعني حاولنا نتصل برئيس مجلس المدينه. من دمياط محدش من دمياط، وعلى ضمانته الشخصيه الدكتور حمدي حواس لا يجرؤ يدخل في مداخله، لان حال الصحه في دمياط لا يرضى اي حبيب اللي عايز يموت يدخل مستشفيات الحكومه في محافظه دمياط في عهد الدكتور حمدي حواس. انا مش عارف يا استاذ شيرين ليه الاصرار من السيد وزير الصحه على الدكتور حمدي. الدكتور حمدي راجل محترم، ولكن عمري ما شفته بينزل مستشفى. هل حضرتك سمعتي على ان مدير مستشفى فرسكور عض دكتور عنده هناك؟ دي حاجه بسيطه. حضرتك في اكتر من كده اهمال. في حضرتك مواطن ابنه توفى في مستشفى عزبه البرج وعامل محضر رسمي بالكلام ده، وممكن ابعته لحضرتك. حضرتك الصحه في دمياط لا ترضى اي رئيس الجمهوريه السيد عبد الفتاح السيسي. يا ريت حضرتك تنزل تشوف حال الصحه في محافظه دمياط. احنا نفسنا بجد يعني، هي بس احنا نفسنا كمان ان التعامل يكون يعني يعني في يعني ايه التعامل، لو كل واحد شاف الشغل اللي المفروض ينوط بيه الموضوع. يعني في محافظ وفي رئيس مجلس مدينه وفي وزير صحه، يعني في ناس كتيره جدا المفروض انها تشوف الحاجات دي. يعني يا استاذه شيرين حضرتك الموظفين والاطباء هناك قاعدين على الفيسبوك، ادخلوا لهم حضرتك بيعاملوكي معامله غير ادميه هناك. يعني السيد المحافظ بصراحه عامل شغل يعني فوق طاقته. بس طبعا احنا هنعمل ايه اكتر من كده؟ احنا عايزين السيد وزير الصحه. هقول لك حضرتك انفراد بال حضرتك اخر زياره للسيد وزير الصحه لمستشفى التخصصي ومحافظه دمياط، حطوا ورد للمرضى على السراير، لدرجه دخلوا ينبهوا عليهم، وما السيد الوزير يسالكم يقول لهم احنا كويسين وبنتعامل كويس. يعني اداره المستشفى هي اللي حطت، هي الوزير جاي نفس النمط ونفس طريقه التفكير، نفس النمط، وحطوا ورد وشالوا القمامه وعملوا منبهوا على المرضى. اوعى حد يقول اللي احنا بنتعامل واللي احنا كويس. حضرتك المستشفى دي القطط في غرفه العنايه المركزه. حضرتك انا عندي فيديوهات كل ده موثق. حضرتك الاطباء بيجيبوا اطفالهم بيلعبوا بالقطن والشاش داخل غرف العنايه المركزه. حضرتك الصحه في دمياط والله اللي عايز يموت يدخل مستشفيات الحكومه في محافظه دمياط. طيب معايا، خليك بقى معايا استاذ علي. معايا الدكتور حمدي حواس وكيل وزاره الصحه بدمياط. دكتور حمدي تحياتي لحضرتك. اهلا وسهلا عليكي. اهلا بيك. الشكاوى اللي قيلت هو مواطن من سكان المحافظه، محافظه دمياط، او بمعنى اكثر دقه التعامل مع الخدمه الطبيه المقدمه داخل المحافظه. الشكاوى وعدم يعني انها غير لائقه بالمواطنين. ابتدي معاك بالواقع اللي موجوده قدامنا والفيديو اللي موجود، مخلفات طبيه مرميه في مدينه راس البر. الواقع الموجوده على الشاشه. احنا بلغنا من مجلس مدينه راس البر والمحافظه، وقمنا على الفور خدنا العينات وجهزناها عشان نبعتها المعامل المركزيه لتحليلها لمعرفه طبيعه الاكياس دي ايه وايه اللي داخلها. يعني اما الشق معلش بس يعني هي اولا لسه موجوده ولا هي اتشالت ولا هي دي؟ احنا شلنا والنهارده حد بلغنا ثاني ان فيه، فبعدنا تاني برضه ناخد عينات ونجمع الكلام ده وندخله في اصل حد مبلغ ان في يعني الحاجات دي بتترمي بشكل مستمر، يعني ممكن تكون بتستخدم في كارثه بعيدا عن مش جايه من المستشفى اصلا من عندكم. الكميات دي لا يمكن تكون المستشفى بتستخدمها. الحاجه الثانيه الكميات لانها كبيره ولا لانها قليله؟ ما هو واضح ان هي كبيره. الحاجه الثانيه انا بدعو CBC من خلالك
تيجي تصور مستشفيات دمياط وتشوف مستشفيات دمياط كانت توصف من عدمه. النهارده احنا عندنا مستشفيات على اعلى مستوى. مستشفياتنا احنا المحافظه الوحيده على مستوى مصر فيها 80 سرير عنايه مركزه، فيها 117 حضانه على احدث ما يكون، عنصر فني على احدث ما يكون، مستوى راقي، مش زي الكلام المغرض اللي بيتقال على الشاشه ولا بيعمل لنا احباط ما بيبسطناش. ما هو اكيد بيعمل احباط، لكن هو اكيد برضه مش جاي من فراغ. كل الاحترام وكل التقدير لظروف صعبه. اولا احنا متاكدين ان حضراتكم الكل بيشتغل في البلد في ظروف صعبه، لكن الفكره انه اكيد الكلام مش جاي من فراغ. احنا بندعو حضرتك اهو ان يبعتوا الكاميرا بتاعه CBC تشوف مستشفياتنا. اذا كانت تتناسب مع هذا الكلام فاحنا متقبلينه، وما لا يمكن ابدا نزعل من الحق. ما هي الفكره بس ان الكاميرا لو جت، ما هي الكاميرا معروف ان هي جايه، هيبقى فكره نفس فكره الوزير اللي هو اللي جاي. في اي حضرتك في اي وقت نحن لا نتجمل اطلاقا، لان دي امانه. هي من جهه امانه، هي امانه وعلاقه بيننا وبين ربنا. احنا مصريين حاسين ببلدنا وعايزينها تتحسن. اصل حضراتكم القطاع الوحيد اللي مهما حصل فيه مشاكل لا حد يقدر يستغنى عن التواجد الخاص بحضراتكم، ولا حد يقدر يقبل حتى انه نتيجه ظروف صعبه انه الخدمه تبقى قليله، لانه في النهايه نتعامل مع حياه الانسان. طيب الاجهزه واللي احنا شايفينها دي ايه؟ يعني اكياس دم وايه كمان؟ دي اكياس تستخدم في جمع البول، اكياس المدرجه دي تستخدم في جمع البول. اللي هي القسطره. مؤكد مصدر، لا مش قسطره، اكياس بتتوصل على قسطره او على اي حاجه خارجه من الجسم، اي سوائل، وغالبا هي مرميه من مركب، لان الكميات برضه زي ما انت حضرتك بتعرضيها كميات مش قليله. طب في يعني دي مش اكياس دم؟ لا مش اكياس دم، لا. ما فيش فيها اجهزه مستخدمه في عمليه نقل دم، الخراطيم والابر دي؟ ما بقدرش برضه نحكم على الموضوع اللي من خلال الفحص. لا انا بتكلم هي شكلها بتاعت ايه؟ احنا مش متخصصين يعني. لا شكلها تدريج اكياس جمع بول. والابر والخراطيم لا احنا مش ما فيش، كان في ابر، لا في خراطيم متصله بالكيس نفسه. لكن ما كانش في ابر وابر طبيه يعني ومواد علاجيه اخرى. لا. طيب استاذ علي، حضرتك لسه معايا؟ مع حضرتك يا شيرين. طبعا انا الدكتور حمدي، طبعا انا مستغرب اللي حضرتك بيقول المستشفيات يبعت الكاميرا. طب حضرتك دكتور حمدي، وحضرتك لما كان الوزير كان موجود قفلت كل الغرف اللي فيها الاهمال الطبي، وحضرتك انا قعدت معاك اكتر من مره يا دكتور حمدي. حضرتك دمياط يا دكتور حمدي في عهدك بتشهد اسوأ حاله صحيه يا دكتور حمدي. حضرتك بتقول بلاش. طب هو عموما اولا يا استاذ علي، اولا احنا يعني الدكتور حمدي احنا يعني مش التعامل مش بيكون في ليه بشخص واحنا بنتكلم على الخدمه. احنا يعني مش هيكون مجال بس ان احنا نغلط في بعض على الهواء على الاطلاق. لا حضرتك الدكتور حمدي اخ عزيز طبعا، وعلى المستوى لا كلام مش فيه اي اخوه خالص اطلاقا ولا ود. هذا الكلام انت تفضل اي مكان اي وزير زاره، تعال اتفضل. احنا عندنا مستشفى الوزير زارها، مستشفى بيتم تطويرها، لم يتم غلق اوضه اطلاقا ولا بنغطي على حاجه. احنا دايما انا موجود معاه الفيديوهات والصور ومستعد ارسلها لبسياده يا دكتور حمدي، كل حاجه موجوده. طب اتفضل يا استاذ علي على الطبيعه، روح شوف غير من طيب احنا هننهي الجدل ده. انا اولا احنا بس عايزين نتاكد من فكره المخلفات الطبيه، لان دي كارثه بكل المقاييس. التعامل مع الخدمه الطبيه ده ملف احنا مستعدين نفتحه بشكل يعني كامل وعام، وهنتعامل مع حضرتك دكتور حمدي حواس. اولا هنتكلم مع حضرتك في خلال بكره تقريبا عشان نعرف نتائج العينات اللي حضرتك اخذتها النهارده من الشاطئ، وهنتابع بالتاكيد مع الاستاذ علي الشامي. لكن في النهايه فكره السجال على الهواء بشكل ممكن الناس تنفعل وتغلط في بعض احنا مش متواجد على الشاشه عندنا. انا بشكركم حضراتكم الاثنين، دكتور حمدي حواس وكيل وزاره الصحه بدمياط، والاستاذ علي الشامي ناشر فيديو للمخلفات الطبيه. في النهايه اللي موجود كارثه بكل المقاييس. في كارثه اخرى بقى الراجل اتكلم عليها، هي الرعايه الطبيه الموجوده في المحافظه باكملها. هنحاول ان احنا نتابع هذا الموضوع، ولكن في النهايه تحيه للجميع.